السلام عليكم، اهلا وسهلا الاخوان، بخير؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير. دائما في اطار الاستفاده. هذه اللي كتشوفوا على الصورة قدامي، هذه هي l'appareil ديال البرد اللي منها اللي تجمعوا فيها التيوات كاملين، يعني باش كتفراني ومنين كتغدى، وال tuyau الاخر هذاك الطرفاني كيمشي للقراعي فين تيعمر البرد. المهم باختصار الخوت، بغيت نوريكم هاد اربعة تيوات هادو الخوت كيفاش كيتم ال freinage اصلا. دابا عندنا جوج تيوات جايين من les flexibles اللي كاينين لقدام، اللي كنقولوا واحد ديال التغذية وواحد ديال ال frein او لا صفر وحمر، هذوك اللي كاينين لقدام في التراكتور اللي كيركبوا من القدام. جوج منهم جاو هنا l'appareil، ها واحد على اليمين، ها الاخر قدامي. هذاك الاخر الثالث اللي من لهيه الفوقاني، هذاك عاطي للقراعي تيعمروا البرد. كيفاش كيتم ال freinage الخوت؟ ملي كيكون البرد عامر، المسائل عادي، marche كدا، البرد عامر، طالق frein à main، كتبغي تفراني، كيدوز البرد لهاد l'appareil هادي، كيتفرق البرد. une fois انت كتفراني، كيدوز البرد لهاد l'appareil وكيتفرق في هاد اربعة تيوات التحتانيين. ها هما منهم، ها واحد، ها هو، تابعو تابعو، ها هو جا لعندي لهنايا. هذا الخوت هذا ال tuyau، هذا ال tuyau بحالو بحال هاد الجهة هادي، يعني بحال الجهات القداميين، يعني اربعة ديال les ventouses، اربعة د المايوات فيهم اربعة ديال الفانطوزات بحال هادو، وفيهم tige، ها هو هنا هاد ال tige هذا الخوت، وكاينه la came هنا، كاين l'arbre اللي شاد في ال S، اللي شاده في الفيريدو الخوت. نزيد من نجي لقدام باش نقدر نوريكم كيفاش. يا ربي يا كريم. دابا الخوت كيف كيجي البرد هنا، كيف كيجي البرد لهاد، كيف كيدوز l'appareil كيتفرق على هاد التيوات اللي ذكرت، يعني كيجي البرد هنا كيدفع، كيدخل البرد هنا كيدفع الفانطوزه، والفانطوزه كتدفع هاد ال tige هذا، هاد ال tige هذا، ومن بعد هاد ال tige هذا كيدفع هاد la came هادي، ها هي la came هي هادي. من كيدفع هاد la came هادي، هاد la came كدور هاد l'arbre اللي فيه ال S لداخل تما، ومن بعد كيوقع ال freinage تما، كيتحل الفريدو مع الطامبور تما كيتحل، كيدير بحال ما هاد الشكل هكا. هو ملي تيكون طالق، ملي كتكون طالق frein à main تيكون الجو هنا، تيكون كيبان، تيكون هذا ما رايمش على هذا. هذا هو الفريدو الخوت. هاد الحديدة اللي الفوق هادي اللي طايره، هادي كتسمى la mâchoire ديال الفريدو فاش كيعمر الفريدو، وهذا هو الفريدو، وهذا هو الفريدو اللي كيموت. دابا كنبقاو نفراني، خدام به خدام به خدام به، واحد الوقت هاد la mâchoire هادي كتولي تتقرب هنا، تتقرب مثلا هنا، تتبقى غير هاد البلاصة هادي اللي كتبقى هنا. ملي كتقرب ملي كتكال كاع هاد البلاصة هادي بال freinage، كي خاصك تبدل الفريدو. هادي نقطة باش ما تدورش هذيك ال S ويبلوكي ليك. دابا هذا الطامبور، هذا الفريدو، وهذا هذه هي la mâchoire فاش كيعمر الفريدو. ملي تتكون طالق frein à main تيكون داير بحال ما هكا، تيكون تيتجمع، وملي كتفراني كيتحل في وسط الطامبور، والطامبور راه داير ها هو. فهمتوا كيفاش الخوت كيتم ال freinage؟ يعني ها البرد كيدفع الفانطوزه، الفانطوزه كتدفع هاد ال tige، وهاد ال tige كيدفع هاد la came، وهاد la came كدور هاد l'arbre هذا، وهاد l'arbre هذا فيه ال S، كاينه ال S لداخل تمايا، وتما تيوقع داك ال freinage. وانا غادي نوريكم كيفاش كيوقع. انا دابا غادي ان شاء الله نكمل كي نوريكم كيفاش.